كلمني طيب عن انا مره شابوه للسينماتوجرافر اللي اشتغل مع عمرو، لانه في لقطات حلوه، في صوره حلوه كانت، صوره صح يا حلوه جدا، احمد؟ ده حقيقي. ده حقيقي. صوره حلوه جدا والالوان حلوه جدا. بيت الخضراوي من البدايه للنهايه، ترى يمكن انا ما افهم قد ايش الانتيريور يناسب الفتره الزمنيه، بس كان حلو، كان مرعب حلو، عارف، من ده حقيقي. جوا من برا. ما هو بقول لك احنا بنلعب دلوقتي بقواعد المدرسه الرعب القوطي، طبعا مش بحذافيره، بس احنا استلهمنا الروح دي، لان ساعات كان في بعض الخضات، تكنيك الخضه برضه، بس اتعمل حتى بشياكه مش بشكل اوفر يعني. بالضبط. فالعالم ده او المدرسه الرومانسيه دي من سماتها الجمال. دكتور احمد نفسه اصلا في كتاباته بيميل للجمال، يعني هو كل حاله الرعب اللي هو بيلغوص فيها دي وواخد غطس كبير فيها، هو بيهرب للجمال. هو كشخص حتى تحس ده في شخصيته او في كلامه يعني. هو بيهرب من الواقع لرعب ومسوخ وقلاع ومش عارف ايه، بس الاطار فريم جميل، وده اللي كان موفق فيه جدا فريق العمل كله. عكس الروح الجميله دي، فبقى المسلسل في النهايه كتله او خلطه ما بين الرعب والتوجس والرومانسيه والشجن والجمال. التوليفه دي صعبه وحلوه، حصل بينها انسجام، عجبتني، انا انبسطت بصراحه.